هاتكلم معاكم النهارده عن فنان هاقول لكم على شوية حاجات عنه وانتوا حاولوا تعرفوا مين هو. هو كان بدأ حياته كعارض أزياء في الأول، هو لبناني مش مصري. اتولد يوم 10 يونيو 1980. ويمكن الحاجات اللي عملها، أول حاجة عملها وفعلا انتشرت بشكل كبير قوي وساهمت في شهرته جامد، هو كان كليب اسمه سحر عيونه مع نانسي عجرم. وكمان عمل إعلانات كتيرة بعد كده بسبب الفيديو كليب ده من كتر ما هو اشتهر فيه قوي. فضل بعد كده استقر في مصر من حوالي 11 سنة وهو مستقر في مصر، وبدأ ان هو يشارك في أعمال كتيرة. من ضمن الأعمال بقى السينمائية، الأفلام اللي معروفة ليه، كان طالع في فيلم فتح عينيك في 2005، كان طالع في دور شريف. أعتقد بدأتوا تعرفوه مع الفيلم اللي عمله، كان بطولته مصطفى شعبان، كان بطولة مصطفى شعبان. وكمان عمل بعد كده في 2021 مسلسل كله بالحب، كان طالع في دور نديم، كان المسلسل ده اللي كان بطولته صابرين وأحمد السعدني لو فاكرينه. وبعد كده عمل في 2022 مسلسل العائدون، كان طالع في دور صفوان. وبعد كده عمل مسلسل وادي الجن، كان طالع في دور ربيعة. واخر حاجة عملها كان مسلسل كامل العدد، كان طالع في دور يزك. طبعا انا بتكلم عن الفنان صالح عبد النبي. اكيد كلكم عرفتوه. يمكن انا مش جايه اتكلم عن يعني عنه هو قوي، قد ما انا جايه اتكلم عن موقف هو حكاه، طلع في احد اللقاءات واتكلم عنه، وانا بصراحه عجبني قوي الموقف ده، لاني حاسه ان احنا يعني الناس ممكن تستفيد منه في ناحيه تانية. يعني هي تجربه كانت سيئه بالنسبه له، بس ممكن تفيد الناس كتيره جدا، يعني تفيد ناس كتيره جدا عشان ما تقعش في نفس الغلطه اللي هو وقع فيها. ايه الموقف اللي هو حكاه؟ الموقف اللي بيحكيه بيقول ان كان ليا صديق قريب مني جدا جدا، لدرجة ان انا كنت بعتبره اخويا مش صديقي، يعني اخ اللي هو حد استحالة اشك فيه لحظة. قال من كتر ثقتي فيه العمياء كنت ضامنه في محل خاص بيا. المحل ده كان عبارة عن صالون حلاقة. صالون حلاقة بقى كبير، وفعلا يعني يقدر بمبالغ كبيرة جدا. المهم كان فعلا كنت واثق فيه تماما. عدى حوالي اسبوع، لقيت واحده جارتي بتقول لي ده في واحده سمعت ان هي يعني تبعي، اعرفها يعني، واحده اعرفها بتقول لي ان هي اشترت الصالون الحلاقه بتاعك، هو انت بعته؟ قال لها ازاي بعته؟ لا انا ما بعتوش. لا بس هي بتقول ان هي اشترته، وانا اعرفها الست دي، بتقول ان هي اشترت المحل ده، فعشان كده انا قلت اجي اسالك لان انا عارفه ان انت صاحب المحل ده. فطبعا قال استغربت جدا، ورحت اتكلمت مع الست دي، لقيت ان هي فعلا معاها ورق رسمي ان هي المحل اتباع لها. رحت كلمت صاحبي زي المجنون وانا في حاله هستيريه ومش مصدق نفسي ازاي يعمل فيا كده. فرحت لقيت موبايله مغلق. رحت على المطار، واعرف ناس هناك في المطار، راح قالوا لي ان هو سافر بره البلاد خالص. فطبعا كان بالنسبه لي صدمه كبيره جدا ومش مصدق نفسي، وكان الموضوع فعلا مش مصدق ان ممكن صاحبي يعمل فيا كده. وغير كده ان انا حتى لو رفعت عليه قضيه هناك، قضيه هنا فمش هيضره في حاجه، لان هو خلاص بره ومش هيجي هنا تاني. فبالنسبه لي كان الموضوع يعني صعب، ان انا خسرت فلوسي وكمان خسرت صاحبي، ان هو يعمل فيا كده. ده كان بالنسبه لي الاصعب، ان هو يغدر بيا بالطريقه دي. لدرجة ان انا سنتين كاملين كنت في حالة اكتئاب رهيبة، لا كنت قادر اشتغل ولا كنت قادر اعمل اي حاجة، وانا مش مصدق نفسي ان انا ممكن يتغدر بيا من اقرب الناس ليا. الموقف ده انا بحكيه لكم مش عشان خاطر يعني اتكلم عن الفنان ده، قد ما انا عايزة يعني فعلا انا استفدت وناس كتير استفادت. يعني ربنا اكيد ما اتمناش لاي حد يتحط في موقف زي كده، بس دايما لازم الواحد يكون عنده حرص شوية. ممكن يكون صديق قريب مني جدا، ممكن تبقى صديقة قريبة مني جدا، بس برضو ما تعرفيش ممكن تطمع، ممكن يحصل اي حاجة تانية انت متبقيش مدركاها. مش بقول ان احنا نخون الناس كلها، بس برضو ما نثقش ثقة عمياء. يعني حتى ثقة البني ادمين لازم تكون في حدود. يعني مهما كان الشخص ده قريب مني، برضو ثقتي فيه لازم تكون بحدود. ما ينفعش ان انا اثق في حد ثقة عمياء تماما، لان ده بيكون فعلا اخرها صعب جدا. مفيش حد واثق في حد ثقة عمياء الا فعلا ما اتأذى بعد كده، من بعديه اذى كبير. ثق في الناس مفيش مشكلة، بس دايما يكون فيه حدود. ثقتك ما تبقاش عمياء تماما لدرجة ان انا اتخيل ان الشخص ده ملاك عمره ما هيعمل اي حاجة. لا، ممكن ما تعرفش. يعني مش بقول اخون، بس لازم تكون حذر في التعاملات مع الناس. فدي قصة كده عجبتني قوي، حبيت ان اشاركها معاكم، لاني حسيت ان ممكن ناس كتيرة تقع في نفس الموقف، فحبيت ان انا اشاركها معاكم. يا رب تكون عجبتكم.